الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 30 أكتوبر، لدينا الكثير من التطورات. أتمنى من حضراتكم متابعة الفيديو حتى النهاية، كما أتمنى من حضراتكم الانضمام إلى القناة. سنبدأ بجبهة أفدييفكا، حيث تقدمت القوات الروسية اليوم منطلقة من مواقعها في شمال شرقي فوديان باتجاه جفيرني. طبعا هذا التقدم في المنطقة هنا أسفر عن سيطرة القوات الروسية على هذه المنطقة. كما تشاهدون، سيطرت القوات المسلحة الروسية على هذه المنطقة وتواصل عملياتها العسكرية لتطويق لتطويق جفيرني والدخول إلى البلدة. نعم، دخلت المنازل الأولى من البلدة، ولكن هناك معارك عنيفة. تقوم القوات المسلحة الأوكرانية بعمليات دفاعية كبرى في هذه المنطقة لمنع التوغل الروسي داخل قرية جفيرني. طبعا الطيران الروسي يحاول المساعدة قدر الإمكان، ولكن كما تعلمون بمجرد دخول القوات الروسية للبلدة والتحام القوات ببعضها لن يستطيع الطيران الروسي الدخول في هذه المعركة أو المساعدة. تبقى الأمور للمشاة حصرا فقط. كذلك الأمر تقوم القوات الروسية بهجمات كبرى من انطلاقا من مواقعها في جبل تيريكوم في المنطقة هنا. تدخل القوات الروسية بهذا الاتجاه، تحاول السيطرة على كامل هذه المنطقة بشكل أساسي. ربما قد تعمد لمحاولة فصل المنطقة الصناعية للدخول إليها من ثلاثة اتجاهات على الشكل التالي، فصلها عن بقية أفدييفكا. ولكن علينا الانتظار، لا أريد استباق الأمور. حاليا القوات الروسية تخوض معارك عنيفة مع القوات الأوكرانية في كامل هذه المنطقة. طبعا كما تشاهدون، هذه المنطقة تقسمها الأنهار أو المياه إلى قسمين، وبالتالي العمليات ليست على مساحة واحدة كاملة، ستكون صعبة بالنسبة للقوات الروسية. إذن كما رأيتم، القوات الروسية تواصل عملياتها العسكرية. كما سبق وذكرت لكم أن الطقس تحسن، وسنشهد عمليات عسكرية، مزيد من هذه العمليات في المنطقة هنا لكلا الطرفين. حاليا الروس بدأوا عملياتهم بانتظار ما سيفعله الأوكران. كذلك أمر كان هناك عمليات عسكرية للقوات الروسية باتجاه نوفو كالينوفي وكيراميك في المنطقة هنا. سبق وذكرت أن القوات الروسية تسعى لتوسيع دفاعاتها في المنطقة هنا على الشكل التالي. تحاول زيادة مساحة الأمان في المنطقة هنا في حال ضغطت القوات الأوكرانية على شمالي كراسنوريفكا. وطبعا هذا ما ستحاول فعله أكثر فأكثر. القوات الأوكرانية تريد الضغط على الأطراف في بيرفومايسكي وكراسنوريفكا لمنع الضغط الروسي باتجاه الداخل، أي باتجاه أفدييفكا نفسها، وبمحاولة الضغط أو تطويق أفدييفكا من كلا الاتجاهات كما ترون في المنطقة هنا. إذن العملية العسكرية مستمرة، وأنا متابع معكم وأنشر لكم التفاصيل. كل ما عليكم فعله هو متابعة القناة ومتابعة الفيديوهات التي أنشرها. أما في اتجاه زابوروجي فالمعارك مستمرة. نشهد ضغط كبير من قبل القوات المسلحة الأوكرانية على مواقع القوات الروسية باتجاه نوفو بروكوبيفكا، مستمرة منذ الأمس غربي روبوتيني وجنوبي روبوتيني. القوات المسلحة الأوكرانية حققت نجاح واحد بالأمس، هو في هذه المنطقة باللون الأزرق كما تشاهدون. أما في اتجاه نوفو بروكوبيفكا فليس هناك أي لم تحرز القوات الأوكرانية أي تقدم في هذه المنطقة. أما في اتجاه خيرسون فوسعت القوات المسلحة الأوكرانية سيطرتها في اتجاه كرينكي. قامت القوات المسلحة الأوكرانية من بعد ضخ مزيد من الجنود باتجاه كرينكي، استطاعت توسيع السيطرة وسيطرت على هذه المنطقة أيضا كما تشاهدون باللون الأزرق. العمليات العسكرية مستمرة. القوات الروسية تسعى للضغط على المجموعات الأوكرانية المنتشرة في كرينكي واحتواء هجومها ومنع التوسع الأوكراني. ولكن كما نرى، الأوكران ما زال لديهم القدرة على إرسال مزيد من القوات، إرسال مزيد من المجموعات إلى المنطقة هنا من القوة الضاربة التي تتألف من الألوية 35 36 37 و 38. إضافة إلى ذلك تسعى القوات الروسية للحفاظ على الوضع كما هو عليه في بقية الجبهات. لذلك تحدثت صباحا وفي كل فيديو أقول لكم أن القوات المسلحة الروسية تقوم بقصف زمييفكا، بيريسلاف وكوستاسكي لمحاولة منع تكرار سيناريو كرينكي في المنطقة هنا. أما في جهة المنطقة مقابل بيشانيفكا وبويما فالعمليات العسكرية مستمرة. ضغط أوكراني كبير تمارسه القوات المسلحة الأوكرانية على مواقع القوات الروسية. تحاول المجموعات الأوكرانية التوغل
داخل هذه البلدات، ولكن حاليا الدفاع الروسي يمنع ذلك. هناك محاولات صد كبيرة هذه العمليات التقدم. إضافة لذلك هناك ضربات كبيرة من قبل القوات المسلحة الروسية على مواقع القوات الأوكرانية في هذه المنطقة وفي هذه المنطقة مقابل أوليشكي. كذلك لا يخفى الأمر عليكم كما شرحت لكم سابقا في فيديو المساء أمس أن القوات المسلحة الأوكرانية تخوض معارك عنيفة مع القوات والمجموعات الروسية المنتشرة هنا في محاولة للسيطرة على هذه الضفة للتقدم لاحقا باتجاه هولابريستان وكارداشينكا. أما في اتجاه القرم فرغم الضربات الروسية التي قامت باستهداف مطار ستاروكوستانتينوف ومطار ميروغراد في المنطقة هنا، إلا أنه كانت قد أقلعت طائرات تحمل صواريخ ستورم شادو وحاولت استهداف شبه جزيرة القرم بالتزامن مع صواريخ انطلقت من أوديسا في المنطقة هنا وأيضا مع طائرات مسيرة. كل هذه الهجمات يعني يقول الروس حسب زعمهم أنهم أسقطوا جميع هذه الأهداف. حطام هذه الأهداف أحدث بعض الأضرار، ولكن لم يستطيعوا استهداف أو الوصول إلى أي من الأهداف المزمع كانت في سيفاستوبول وغيرها من شبه جزيرة القرم. إذا نشهد محاولات ضخمة من قبل القوات المسلحة الأوكرانية لثالث يوم على التوالي للضغط باتجاه شبه جزيرة القرم، ما يعني إعادة تفعيل العمليات رغم غياب الطيران الأمريكي المسير. كانت جرت العادة أن يقوم الطيران الأمريكي المسير أو طيران تابع للناتو بالتحليق في محيط شبه جزيرة القرم وتقديم أهداف واستطلاع الأهداف، ولكن بعد حادثة الغامضة التي قام الروس بعزل الاتصال بين الطيران الأمريكي وقواعد الاتصال والتحكم انكفأ الطيران الأمريكي المسير على المنطقة هنا وانعزل. الأمر اللافت الآخر هو إدخال طائرات سوخوي 27 في الخدمة لتحمل صواريخ ستورم شادو. كانت لا تحمل هذه الصواريخ، اليوم تم تطويرها لتحمل هذه الصواريخ وتقوم بقصف. يبدو أنه نتيجة انخفاض عدد طائرات سوخوي 24 التي تملكها القوات المسلحة الأوكرانية. وأعود وأذكركم أن القوات المسلحة الروسية قامت بإدخال صاروخ R-37M في 5 أيام. كان هناك إسقاط 24 طائرة حربية ومروحية للقوات المسلحة الأوكرانية بهذا الصاروخ. إذن نحن نشهد محاولات كثيفة من قبل القوات الروسية لحذف أو لمحو الوجود سلاح الجو الأوكراني، ولكن كما نشاهد السلاح الجو الأوكراني ما زال يقوم بضربات باتجاه مواقع القوات الروسية. أما أحبائي في جبهة كوبيانسك وكريمينايا، ففي كريمينايا تحاول القوات المسلحة الروسية مواصلة عملياتها باتجاه يامبوليفكا وتيرني. كذلك الأمر حاولت القوات المسلحة الأوكرانية التقدم باتجاه مزيد من الدفاعات في غابات كريمينايا، ولكنها اصطدمت بالدفاعات الروسية المنتشرة في المنطقة هنا. استطاعت السيطرة بالأمس على هذه المنطقة باللون الأزرق، ولكن اللواء 12 أزوف الذي كان يحاول شن مزيد من الهجمات باتجاه مواقع القوات المسلحة الروسية تعرض لخسائر كبيرة نتيجة وجود دفاعات روسية. كما تشاهدون في هذه الخطوط الحمراء هي الدفاعات الروسية رسمتها لكم. أما في جبهة كوبيانسك فالمعارك مستمرة، ضغط كبير من قبل القوات المسلحة الأوكرانية على مواقع القوات الروسية، ولكن حتى اللحظة لم تسفر عن أي نتيجة أو تقدم سوى التي تحدثت عنها بالأمس. سيطرة القوات أو ثبتت القوات المسلحة الأوكرانية سيطرتها في هذه المنطقة. أما في جبهة خاركيف فوردت معلومات حول إرسال مزيد من التعزيزات لكل القوات المسلحة الأوكرانية في المنطقة هنا مختلفة، بين دبابات 72 بين أنظمة دفاع جوي محمولة وثابتة، إضافة لراجمات صواريخ وغيرها من الأسلحة تم نشرها بكافة المناطق التي جرى سابقا تعزيزها بالعديد من الأفراد. كما ترون هذه المناطق التي يوجد عليها إشارة حمراء تم وضع المزيد من الجنود الأوكران في هذه المناطق. وأيضا كان هناك أعمال عسكرية هندسية عسكرية على هذه الطرقات التي تشاهدونها باللون الأصفر. إذا يستعد الأوكران لتكتيك أو لسيناريو هجوم روسي على خاركيف. هل سنشهد هجوم روسي على خاركيف؟ هنا السؤال أتمنى من حضراتكم الإجابة عليه. أحبائي شكرا لوقتكم، لمحبتكم وثقتكم ودعمكم، وأتمنى من حضراتكم دعم القناة ماديا لتستمر. إلى اللقاء بفيديو آخر.